وزيد نفهمك غير حاجه، انت وياها، انا باش تجي عندي وحده كيفك ولا واحد كيفك انت يقول لي روحي تزوجي ويقرر لي حياتي في بلاصتي انا، انت مريض، انت مريض. اللي في يدك خرجه. واهم شيء انه انا رافعين علي قضايا. ترى حبيبي، نحن سوريين خارجين من حرب 11 سنه، قضيه كذب وافتراء، ما حتهزنا وتخوفنا. يعني ترى راح تبعتوا لي اشخاص يقتلوني، ترى ان شاء الله مفكرين مقطوع من شجره هون، تبعتوا لي ثلاث اشخاص يضربوني او اربع اشخاص يضربوني، ترى ابعت لكم اياهم والله محملين. يعني لا تعمل تفوتوا معي هالفوتات، قال انه على اساس انه اصير حرب انا والشخص ضعيف تبعتوا لي اشخاص يضربوني وترفعوا علي قضايا. لكن الشخص النظيف ما يخاف، الشخص اللي بيخاف من الله ما بيخاف. تلفتها بس لي. اللي ما بيخاف الله خاف منه. تلفتها لي. واه زعما لا كنت رفدوا عليه قضيه باللي راه يضربني وراه يحقرني وراه قال علي التليفون. حاجه زوجه، الا انت شكيت به ولا انت شكيتي بها، اخرتها انا اللي راني مهدده على حساب هضرتكم، انا اللي راني مضروبه. نروح معاه يدي على يده هكاك ونقول لهم oui سحقيتونا، يقولوا لي oui راه يضربك، نقول لهم pardon. يا يلا bye.